اخويا داخل من الهاتف، ما كاينش شي حاجة سميتها داخل من الهاتف. تتعلم مجال وكتخدم على مجال. هاد المسالة ديال اربح من الهاتف وهداك الشيء، هذوك الفيديوهات تتلقى ديالها بحال هاد الناس هادو. هاي انا نوريك هاد l'exemple ديال اربح المال. ها غنديروها هكا في اليوتيوب، اربح المال من هاتفك. غادي تلقاهم تبارك الله غير هما. دابا هذا تيرجع عطينا انا خلينا حيت ها انت ربح الان يطلع لك امير راغب. علاش؟ عباد الله ردوا البال. من هاتفك. اربح الدار من هاتفك. هادشي كله الرقيع، هادشي كله الرقيع. ربح المال من هاتفك، نربحو من الهاتف. ايوا كان ساهل نربحو من الهاتف اخويا، والله الا بصح. الا كانوا les domaines تربح غير من الهاتف اخويا، والله العظيم الا انا الاول نكون والله الا نمشي نشري شي 100,000 هاتف ونبدا نربح منه تاني. خويا ما كاينش الربح من الهاتف. بغيتي الهضرة هي، بغيتي يضحكوا عليك تسوق فيك خويا امين. شكرا على متابعة الفيديو. للتواصل معنا المرجو ترك رسالة على الأرقام التالية.